يا زلمة ليش هذا؟ الدوشكا ورثت اليوم ما عاد. هون صحيح تذكرني نشوفه هلا. هون دوشكا عم يربطوه؟ صح جواتي ما بشوفه، عندي بيجي لهون كثير. لا تفضل بدون ضوء يا معلم. سوي صورة بفلاش هذا. هنا جوا. النظام في القطاع الشمالي الذي دام النظام لأكثر من سنتين. تقوم مجاهدين فيلق الرحمن بدعة أكثر من 140 جثة إرهابية النظام على الجبهة الشمالية، الصمود الذي تم بعون الله لأكثر من 15 يوم. مكتب الإعلام. ليس فيها تحرم هي؟ ايه. لجننوا لأبوه قالوا له.